أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق. النجم كل نفس لما عليها بسم الله الرحمن الرحيم. अजमत कुरान फख्र पाकिस्तान जनाब कारी मोहम्मद इदरीस आसिफ। फख्र पाकिस्तान जनाब कारी मोहम्मद इदरीस आसिफ। नारे तकबीर। बिस्मिल्लाह والسماء والطارق
फख्र पाकिस्तान जनाब कारी मोहम्मद इदरीस आसिफ। नारे तकबीर। يخرج من بين الصلب والترائب والسماء ذات الرجع साउंड वाले भाई थोड़ी आवाज खोल दे। डिले ठीक है, आवाज खोल दे।
والأرض ذات الصدع سبحان الله والسماء ذات الرجع سبحان الله والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل سبحان الله سبحان الله بسم الله الرحمن الرحيم والسماء ذات البروج وشاهد ومشهود بسم قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود قتل أصحاب
अजमत कुरान, अजमत कुरान, नारे तकबीर। وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد سبحان الله سبحان الله يا الله وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد سبحان الله سبحان الله سبحان الله واقعي وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير سبحان الله سبحان الله إن الذين
وعملوا الصالحات لهم جنات تجري لهم جنات تجري من تحتها الأنهار إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. دعا کری صاحب سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها سبحان اللہ سبحان اللہ واہ کر سبحان اللہ إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري لهم جنات تجري من تحتها الأنهار لهم جنات تجري من تحتها